السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سليمان من قناة TTA Technical and Time Analysis للتحليل الزمني والفني. وموضوعنا النهاردة تعليمي بحت بدون أي توصية بالبيع أو الشراء. هنشرح حاجة نموذج فني اسمه 2B Buy and 2B Sell، وهنوضحه مع حضراتكم الأول وبعد كده هنضرب مثال من السوق المصري بدون أي توصية بالبيع أو الشراء. هنبدأ الأول بشرح النموذج. ده النموذج الإيجابي اللي هو 2B Buy اللي هو الشرائي، إن إحنا بيكون السهم نازل زي ما حضراتكم شايفين، وبعد كده بتيجي شمعة بتعمل لك قاع جديد فبتشد تحت منها خط. بعد كده السهم بيبدأ يرتفع حاجة بسيطة لفوق، بعد كده ينزل يكسر الخط ده. إحنا بنراقب الشمعة اللي هي هتخترق الشمعة اللي كسرت ده. يعني إيه؟ أهم حاجة عندنا دلوقتي الشمعة اللي اخترقت الخط الأخضر. بمجرد ما تيجي شمعة بعد منها تخترق الهاي بتاعها، نبدأ نخش هنا شراء. طيب التارجت بتاعنا هيكون ايه؟ زي ما انتم شايفين دي رسمة تانية. هو هنا ده قاع وهنا قاع جديد. هنا دي الشمعة ديت اخترقت القمة بتاع الشمعة رقم 2. التارجت بتاعنا هو القمة اللي الشمعة رقم 1 نزلت منها. تعالوا نطبق على سهم مدينة نصر كمثال توضيحي. دلوقتي زي ما انتم شايفين كان السهم نازل والشمعة دي عملت قاع، فنيجي تحت منها كده ونقوم شادين خط. حلو، جات الشمعة دي قامت كسرت القاع ده اهو. جميل جدا. نيجي نقوم عاملين عليها ايه؟ خط كده اهو. بمجرد ما تيجي شمعة اللي هي الشمعة دي، بمجرد ما جت واخترقت القمة بتاعة القاع، الشمعة اللي عملت القاع الجديد، يبقى كده السهم ده اهو مرشح ان هو يبدأ يعكس اتجاهه ويبدأ يرتفع. التارجت بتاعنا هي القمة اللي الشمعة ده اهي نازلة منها، يعني تقريبا هي الهاي بتاع الشمعة ده اهو 2.54. تيجي كده وتقوم حاطط كده اهو وتظبطها 2.54 ابلاي. انت دخلت اشتريت هنا ماشي، او لو صبرت لحد ما الشمعة تقفل والجلسة تقفل انت اشتريت اول الجلسة الجديدة. فقول ان احنا اشترينا على 2 جنيه و6 قروش. التارجت بتاعك هو 2 جنيه 54. جاب التارجت بتاعك بالظبط. مكسب بسم الله ما شاء الله محترم. طيب الستوب لوس بتاعك لو السوق عكس عليك، الستوب لوس بتاعك هو القاع بتاع الشمعة دي، الشمعة اللي عملت له جديد، هو ده الستوب لوس. لو في شمعة جت كسرته يبقى ده الستوب لوس وخروج نهائي من السهم لو انت شاري هنا اهو. طيب بالنسبة للنموذج العكسي، لو انت معاك السهم والسهم قام عمل الموضوع ده هو فوق، هنعمل ايه؟ يعني السهم بيبدأ يطلع زي ما انتم شايفين طالع وعمل قمة وبعد كده نزل وبعد كده عمل قمة تانية ونزل وهكذا. امتى اعرف ان هو جاب اخره في الطلوع وعلامة خروج من السهم؟ هنيجي نشوف الموضوع ده مع بعض الأول. ده النموذج العكسي. هو بيقول لك ان في شمعة او بار طلعت وعملت قمة جديدة، بعد كده نزلت حاجة بسيطة، بعد كده جت شمعة تانية قامت اخترقت القمة بتاعة الشمعة الأولانية. حلو، تيجي للشمعة اللي اخترقت ديت وتشد تحت منها خط. طول ما السهم طالع، طول ما السهم طالع وما كسرش الخط ده اهو، فانت في الأمان. ومجرد ما السهم يجي ويبدأ يلف ويكسر ويقفل تحت منه، انت تخرج من السهم ده اهو. في بلاد بره بيبقى عندهم حاجة اسمها شورت سيلينج. بمجرد ما يشوفوا الموضوع ده اهو بيقوموا يبدأوا
يعمله شورت يبيع. التارجت بتاعه نفس الفكرة، القاع اللي الشمعة رقم 1 طلعت منه. تعالوا نطبق ده على مدينة نصر. زي ما انتم شايفين السهم كان طالع، والشمعة ديت عملت قمة جديدة. الشمعة ده اهي عملت قمة جديدة. بنيجي نشد تحت فوق منها خط، يجي كده اهو، تقوم حاطط خط كده. جت الشمعة دي وقامت اخترقت الخط ده، تقوم تيجي شادد خط وتحطه هنا اهو. طول ما السهم طالع فوق انت في الامان، يعني انت هنا امان امان. انا بتكلم من ناحية النموذج ده مش من ناحية حاجات تانية. طيب بمجرد ما كسر الخط ده اهو، وشفت ان الشمعة دي هتقفل، او الجلسة قربت تقفل والشمعة دي هتقفل تحت الخط ده اهو، انت تخرج من السهم تمام. ايه اللي حصل للسهم؟ نزل وبعد كده راح عمل تيست على النقطة دي تحديدا، وقام اخد بعضه وقام نزل. انت بعت هنا اهو وانتظرت الحين اما نشوف علامة دخول تاني للسهم. فانت بكل الاحوال حفظت ربحيتك هنا اهو، وانتظرت ليه ما دخلت تاني مرة في الحتة ده اهي، وهكذا. على فكرة في هنا نموذج تاني لكن انا مش هتكلم عليه، المفروض ان حضرتك تطبقه وتشوف التارجت بتاعه ايه. واتمنى لحضراتكم جميعا كل الربحية، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله.